اليوم تحدي بين عبده ومحمد. عبينا له اسطورة مي، واللي بده يغطوا راسهم بالاسطورة، اللي بيطلع اول بخسر. بتحمم هاي. والخسارة الاول بيربح لازم. اللي بيطلع اول بخسر. لازم يربح. لا ما لازم بصير. يربح. لا، والخسارة بس واحد بيناتكم خسر بدك انت عليه سطلين من هدول. السطل معي هلا عيفو. لا لا معلش معلش. عيفو معي لسطل. لا نورجيهم. قربي على الكاميرا. هي المرقة من امبارحة طبخنا معكرونة بالخضار، وهي صفة الدسم تبعها وزدناها شوية مي وحطينا لها شوية حشكل، زبطناها يعني. هلا بده يخسر بدك انت عليه سطلين منها. سطلين. سطل. سطلين. سطل. سطلين ما بصير. سطلين. يلا. والله يكون خلينا نسوي لك. يلا. والله 10000 لا اخذتها منك وما اخذت راسي ولا فتح. يلا بدنا نعد، واحد، اثنين، نزلوا حالكم. يلا واحد. انا ما بتحمل انا. يلا واحد. جهزوا حالكم على راحتكم، ما أنا مستعجلين على شيء. يلا يلا يلا. يلا واحد، اثنين، ثلاثة، أكشن. هدي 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 هدي، انا عم بضحك انا. يا ايش عم تضحك؟ انا اخسر، لا اخسر انا. يا ايش بدك تخسر؟ انا بس ضيق. يلا. وإذا يلا واحد، اثنين، ثلاثة، أكشن. ما بصير هيك عبدو، ما بصير هيك يا عبدو، ما بصير هيك. بدك تحطوا راسكم اثنيناتكم مع بعضكم. انا ما اقدر طابلي. يلا انا بعدلكم، وطوا راسكم اثنيناتكم وانا بعدلكم. يلا يلا وطي راسك. يلا واحد، واحد، اثنين، ثلاثة. أكشن. لا شوف هلا مين بده يخسر. تابعوا معنا لنشوف مين بده يخسر. عبدو خسر، عبدو خسر. تخيل ما لا انا عم بضحك خيو. عبدو الخسران. عبدو الخسران. لا لا ما له قبلان انا. عبدو الخسران. ما له قبلان. ليش ما له قبلان؟ انا عم بضحك، تحملوني اخلص شو ضحكي. ما بصير، انا قلت لك بلش، بلشنا نحن. تحملوني اخلص ضحكي. هاي خسرنا لكم اياه. اذا بخسر بطلع مع الحج اللي انا وقعك، والله انا وقعك. هلا بنشوف. انا طلعت سطل. ولا انا بطلع. تعال كمان. روح روح. هلا بلش تحدي بيني وبينك، تقول لي ضحكت، تقول لي مالي انا وانا حجيب براسي. الو، مجرد ما يرفع راسه بنقول لك تنكشني جعفارة. ماشي. ايوه. يلا يلا يسامحه بقول له. يلا واحد، اثنين، ثلاثة. اكشن. حط راسك على السوا عبدو. لا غيطو غيطو غيطو. جاله والله جعفر. برافو عليهم شطورين. لا انا ما بستحمل هذاك عم ببلع. عبدو عم يشرع. أكيد رح يطلع. طلع عبدو عم يشرب مي، كان تحت المي. بلعت نص المي، ايش عم تضحكوا علي؟ ما بدي ما بدي يا قشو، تشاو يا قشو. هلا لازم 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 اللي يخسروا ضايع. لازم اللي يخسروا اثنين، لازم هلا كمان نلعب انا والحاج نشوف مين بده يخسر. مزبوط. لازم اللي يخسروا اثنين. وقف شوي. شو بين ربحانين؟ بين لا ما الربحانين. في ربحانين. لا بين الربحانين. نزلتوا انت انت ومحمد. شفت الطابة ما بيلعبوا الربحانين سوا، بيلعبوا شو بيلعبوا؟ انا بربح بطلع. ايه ده ده بده يدخل. لا ما بيطلع. شو بربح بطلع؟ لا خالص. لا قدام محمد. لا لا. إيه بكبر بقى شوطها. لا ما تشوطها. التحدي تحدي والله من الاول. من الاول. ما بحكي حوالي ما رح حدا تحط. يلا لا بحكيت يلا. طول بالك. طول بالك. هلا التحدي كان. شوفوا لي شوفوا لي المي بعد لهم هيك، خلي بس الكاميرا هيك تشوف المي ما احلاها هيك وهي الزفر. ترى شو لها الزفر؟ هلا بس دقيقة كنت برو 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 تحدي تحدي. الشرح شو اذا بتعطيني مليون مرة ما بفوت هاللحظة الحلوة. يلا. والله بحرمكم. لا لا لا. اسمع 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 شوي، اسمع اسمع. ماشي. ولا سطلين. ايه هذا اول سطل، هذا اول. ركزت علي طجة. بس صبر بس صبر، خلص خالص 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 خالص. خلص وقف شوي بس، وقف شوي. لك لا لا لا، هلا برحمة الرسول وقف، رحمة الرسول وقف. بس احكي، اعطيهم كلمة بس، لا اعطيهم. حدا يعمل هيك تحديات طول. ليه؟ يلا. شارع كله يلا. بصل يلا. وفلفل. اشتركوا لنا، اشتركوا لنا بالقناة، خلي بركي نخلص من رب ورب. هذا اول شهر احلى من يوم البيض. يلا خلص، يلا يلا خالص. فوق.